انت باليوتيوب. Let's go. Let's go. 27 hearts beat. السلام عليكم، اللي جبت مقطع جديد. اعتذر في البداية على القطعة 3 اسابيع تقريبا، يعني بدون فلسفة بدون شيء. اللي متابعنا على انستغرام حسابي في سلوم نفس اسم قناتي راح يعرف السالفة كل شيء، فما ابغى اكرر عليكم الكلام. اللي شفتوه قبل شوي الاعلان بودكاست راح يكون في قناة لينوفو، الرابط في ال description اللي يبغى يتفرجه، لان في بعضكم يمكن يقول وش السالفة. رابط في ال description اللي يبغى يتفرج عليه. استمتعوا في ال squad العشوائي اللي صورته، كان ممتع للامانة، وباذن الله انه بيعجبكم. وبس لا تنسون زر ال like، عجبكم المقطع خلونا نشوف دعمكم الرهيب. واعتذر قطعه ثاني مرة، ثالث مرة. خليكم مع المقطع. اوه انت موس keyboard. ليه؟ والله PC Xbox والله لو مي PC ما العب اللعبة الخرا ذي. ايش تلعب اجل؟ Grand؟ في Grand، عندك العاب واجد، COD الجديدة. وش ذا هديه؟ هذا بالعيال. والله حرام طلقتين شوف hit. شوف شوف. ما يصير، ليش طقطق انا اصلا؟ ادخل. ورا. بالله تكفون خلوا لي يا عيال. اعطيت كسرت درع كامل. أنا بقوم خوينا ها. ام عاد والله هذا واثق قطر ثابت مكانه يا رجال. انا عندي ناس. شلت واحد knock. ما معي بوم درع انا. درع كسرت درع درع كسرت درع درع. روق تحتك ها يا خوي خرجت اهلي. ها؟ يا عيال اعطيته head. هذه المرة لا تنبغ في اللعبة. تو مقوم خويه اتوقع. ال damage حق السلاح اللي معك ذا كم؟ 40. صفق امه. اي صح finish عليك. finish اي. finish. مع minis اتوقع. ايوه yep yep. طب في المويه، طب في المويه على طول. واضح انك من زمان ما لعبت Fort. اقرام حظك. طيب GG. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. وين نازل؟ وين نازل؟ طيبين. والله ما ادري خوينا نط طالع. تبون هنا يعني؟ لا ما ابغى هنا، بعيش هنا. تعال معي الاصفر تكفى. لا تقول لا. ابشر. انا اشهد انه هذا دندون ها؟ ايه كيف الصحة؟ ما في كحة؟ ما في كحة. كيف الحال؟ ما في سحال؟ طيبين من الله قريبين. طفشتك صح؟ مرة. لا امزح، كمل. انا من قبل اعرفك ثاني لي خلان. إيه. الله عليك، انت الخو المعزز هذا اللي ما ابو مثله بالقصيم. يا اخوي شكلك معرق قلب. انا؟ لا جدتي وانت ما ادري، انا شايفك زي الارنب تقعد تقامز 24 ساعة وتكسر، ما ادري ايش وضعك. كذا معرقين يسوون، بس اني ما معرق انا. إيه تطبيق انت بس ها؟ yep تطبيق وما في اداء. اوه شكله يجمع موارد هذا، بجرب اكسر هذه. يا ربي يا العز، يا ربي. تعال والله هنا في عز خير. اوه درع، تعال خذ انت تستاهل. لا خذ انت. انت. لا انت. حلفت يا ابوي. لا. انا اطلق كمان. اي طلق. لا. تزوجت عشان تطلق؟ خلاص خوينا انت. ايه متزوج 7. شلون؟ لقد ذهب محمد مكتوف الايدي، لم يعرف ماذا يفعل. قد لبث فترة عديدة محمد من البكاء والحزن وضيقة الصدر. ما أتته أمه فقالت له: ما بك يا محمد؟ فقال لها: إن صديقي الذي لم يخبرني ما هو اسمه عفوا. ذهب ذاك اليوم إلى البقال. أيوه. ودقت عليه الشغالة. قالت جيب صامولي. ياو. شوفه هناك بعيد، هناك ما يحرق sniper ما ادري يحرق ايش. لا تصرف معي سلوم. انت PC يلا انا اتفرج عليك. يلا جايك. لا مو هنا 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 هنا. اين اختفى؟ One shot one shot. درعم ولا لا؟ اي درعم. خلاص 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 بس. عند بطاقة خوينا، الله يقطع ابليس، ثقلتك امك يا فلان. اسطورة. انت تذبحني، انت تذبحني، ما تستحي. الناس صار ما يستحون. bandage ولا وضعك كويس؟ لا لا ما عليك. تعال تعال، عندي خطة جميلة، تعال جنبي. ص. نتزحلق سوا، يلا. دقيقة دقيقة. لحقني يا. يلا يلا يلا. انت جنبي. اصبر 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 اصبر. يلا 1 2 3 انطل. لا لا، رحت يسار رحت يسار. الاتجاه يروح حولي. ايوه مت انا، الله يقطع ابليس. عظم الله اجري. ها شلون مت انت؟ ترى تعال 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 تعال، قومني، عندي medkit و bandage وكل شيء. اما خذها انت. اي قومني وبرمي لك ال bandage وهذه الاشياء وانت حاول تعيش. ها يلا يا خوي، عاد انت لا تقصر فيهم. ها الله ياخذك يا شيخ. مع البحر ها، ما يبالك bandage يبالك. يا لا يا قهر، كلم الروبوت الله ياخذه ويا الاضافة. انا بندجت 8، وفين الحسابات اللي راحت ومدري ايش قبل، بس يطلق المبقاي الله ياخذ. يلا nice to meet you brother. ايش هذه nice to meet you؟ meet you meet you يا سيري. Nice nice يعني جميل. ها زيك جميل. الله انت يا سلوم، انت الطيب لا وجه هنا لا هنا، وانت اللي تبي سلوم؟ ها سلوم؟ لا قل والله، قل والله مو انت سلوم يا اخي، والله انك انت تحلف ما تسالني، تستهبل انت. والله والله انك انت، وانا اعرف ايديك، والله والله انك انت يا اخي، والله انك انت والله. طيب لا تحلف، انا اعرف ايديك. طب انا تابعك، انا تابعك، اسمع، انا تابعك واعرف ايديك. اذا تتابع يعني. وش اخر مقطع نزله سلوم؟ صدمة كبيرة يا والقلب. والله ناسي، بس والله هذا انت، والله وانا احلف والله. اول مرة اخش مع مشهور، توتر توتر، مشهور وربي اصور دقايق. لا راحت بطاقتك. رجال عادي، تكفى، انا طالع حلو الاضافة، تكفى. بقبل بقبل، ابشر. ابشرك بالجنة. لين الله يعز ارضك. ليش كنت المنفذي؟ ايه صوت ثاني. وشلون قدامي بناية، وشلون؟ تكفى يا خوي، تكفى لا يروح بيفنش. الله ياخذ بيسك يا شيخ، تكفى لا يروح، تكفى تكفى. ترى والله العظيم انه عادي لعبه. صدمة كبيرة يا والقلب. ولا كلكم 200 وفوق. والمشكلة انه منوع يا رجال. لا معهم السيوف كلهم. قاعد يقوم واحد هو. بسرعة على طول loot اللي عندي. ها لا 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 ترى يا عيال تكفون. لو هنا هنا والله لو يا اساطير. قومي قومي قومي. ها في ناس يمزون. عندي شباب، عندي اثنين. يا محمد اللمبة الازرق خليته لك في الزون، الله ياخذك. والله او كم انت كم عندنا؟ وشو؟ في شي نادر معهم ولا لا؟ عطني شوي. انا بموت انا بموت. عطني عطني. موارد. انا مشكلة تدرون وش هي؟ ما معي موارد. يلا عطني. انزل طيب. اموت والله اموت. اقول لك انزل طيب، ما قلت لك ما بقوم. قبلي واحد. جو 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 جو. انا بموت ها. اسطورة اسطورة. باقي واحد باقي واحد. هذا شوفه جوا جوا جوا. ابيض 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 ابيض. خله بيموت مني خله. يلا الحين ما معنا heal ولا شيء، معك heal؟ يلا ضاع واحد بس. انا بشغل RPG ها، ترى اعطيت 30 واحدة. One shot والله one shot، اقسم بالله يروح بيكاك. مو بكاك مو بكاك، سيل يا خوي. What؟ طيرتني بناية والله. يا شيخ قومني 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 قومني. قاعد يهيل هو. سكر قومني. ليه؟ شوف يا قاتل يا مقتول. اصمر. ايش اسمع يا نفوز يا ما نفوز. قاعد يحط سمك. يا عمري. يلعن ايش ذا؟ كيف مت انا؟ تكفى يا اخي تكفى. كيف كذا؟ ابلع! اسطورتي اقسم بالله انك اسطورة. ابلع يا شيخ ابلع. والله جودي والله انك فزت اخيرا.